السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الصحيحة لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اخواني اخوات، والله اخواني اخواتي الا كنشوفوا شي قنوات كيطلعوا الكذوب، صافي الكذوب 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 الكذوب، ومع ذلك كنشوف بان هما اللي عندهم المشاهدة. والله ما فهمت، انا كنشوف العكس صحيح. الناس اللي كتعطي المصداقية وداخله في الموضوع وفاهمه ما كاينش اللي مسوق ليهم، والناس اللي كتكذب الكذوب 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 مشاهده طالعه. هذا هو الزمن اللي خبرنا به الرسول عليه الصلاة والسلام، قال لك يصدق فيها الخائن ويكذب فيها الصادق. سبحان الله، هي هذه. المهم اخواني اخوات، بصراحة خرجوا بزاف ديال الاشاعات اليوم على قضية ديال البدوية والاستدعاء ديال المدينة الدار البيضاء هي ووليداتها، وهذا خبر كاذب ما عنده حتى علاقة. وخرجوا شي قنوات تيقولوا بان شافوا الشكايات ديال والله اخواني اخواتي العجب، هاد الناس هادو كيتاجروا بكلشي. قال لك شافوا الشكايات وديال الجمعيات، وشافوا شكون اللي مسجل فيهم وشكون اللي دايرين به الشكايات، وبداو كيذكروا في الاسماء. وهادشي كامل باقي في سرية البحث، باقي في سرية البحث. كيهضروا الناس بشي حوايج اللي بعيدة عليهم، ما عندهم علاقة، كيكذبوا على الناس من اجل المشاهدة. ولكن المتابع حتى هو شنقول لكم تيتيق الكذوب طيح. شوف هاد القنوات انا كنقول لهم برافو عليكم. علاش؟ لانهم طايحين لكم على نقطة الضعف ديالكم، عارفينكم مستمعين، واللي سمعتوها كتيقوها، كتيقوا بلا ما تاكدوا، كتيقوا. الملف ديال الشكايات ديال الراي العام اللي مشاو للنيابه العامة ديال الدار البيضاء باقي داكشي في سرية البحث، باقي ما استدعوا حتى شي واحد، حتى واحد ما مستدعينو. انت غيستدعيهم الله اعلم، ربما حتى يتم الاستماع ديال رئيسه الجمعية. كاينين بزاف ديال التفاصيل تماك، ما حنا ما نقدروش نقولهم، داكشي كيبقى في سرية البحث ديال السلطات، حنا ما كندخلوش في داكشي. كاينين شكايات في فاس، كاينين شكايات كاينين في فاس. كاينه شكاية جديدة ديال اسامة اللي الشكاية ديالو تفعلات لان هاد السيد تضرب في الشرف ديالو. كاينه الشكاية ديال اب ملك، كاينين الشكايات ديال سعيد، ديال مي شرفه، ديال كاينين بزاف ديال الشكايات ضد البدوية في مدينة فاس. والشكايه ديال اسامة تفعلات اخواني اخوات، وغيعيطوا عليها الاستماع، ولكن هي دايرة فيها متحمره، هي والبنيات ديالها كلهم دايرين شهادات طبية، كلهم دايرين شهادات طبية باش ما يحضروش، وطالقين الكلاب الضالة ديال القنوات كيكذبوا على عباد الله، يستحمروهم. هما مشاو يديروا شهادات طبية، المهم كيديروا مراوغات في اليوتيوب برئاسة البدوية والعصابه ديالها. هذه هي الحقيقة اخواني اخواتي، هذه هي الحقيقة. ما كاين حتى شي حاجة من هادشي ديال الكازا وحكا وهادي راه مشات وراه تم الاعتقال، تم استدعاء، ما كاينش هادشي كاع بتاتا. انا نقول لكم الصراحة اخواني اخواتي. المهم السلام عليكم، ما سلمناش عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اخواني اخوات، اهلا وسهلا بكم. تحياتي لجميع المتابعين، تحياتي المغاربة داخل الوطن وخارج ارض الوطن. نتمنى من الاخوان والاخوات يديروا لنا اللايكات، راه كتشوفوا القناة طايحة الارض، ما المشاهدة ما فيهاش، فكنتمنى انكم تبارطاجيو معنا هاد الفيديوهات وتعاونونا في هذه القناة، الله يجازيكم بخير. اخوان والاخوات، كما فسرت لكم في الاول ان داكشي كامل، ديك الاخبار، راه الناس كاينين قنوات اللي شغنقول لك، اللي عايشين اوروبا مخبيين في القناة ومقطعين الاوراق، ما غيدخلوش للمغرب على حتى 2100 ولا 2000 الا بقاو ما في الحياه. كيخرجوا تيكذبوا على عباد الله ويبقاو يستحمروا في الناس ويبقاو ينشروا اخبار زائفه. اما حنا عندنا مصداقية وتنقولوا المصداقيه، ما كنحاولوش اننا نكذبوا على الناس. البدوية غارقة، غنقول لكم الصراحة بلا ما تصدعوا راسكم، البدوية غارقة، غارقة شكايات، غارقة شكايات. وربما حتى الشكايات ديالها اللي دارت تلاحوا للحفظ، مشاو للحفظ. الشكايات ديال البدوية مشاو للحفظ، يعني zéro على ما اظن، مشاو للحفظ. حنا ما كنقولوش راه تلاحوا في طارو الزبل كما قالت هي، حتى ديك ديال طارو الزبل راه عندها عليها شكاية، وبنتها دايرة شكاية على ان تقطع عليها الحليب من البزازل ديالها. شوف على شكاية كي دايرة، حكا دايرة شكاية قطع الحليب من البزوله. راه الحليب كاين في ال pharmacien، ولا تقطع لكم بزوله، راه كاينين الالاف ديال النساء مقطعوا عليهم الحليب من البزوله. المهم في هذا الفيلم كامل حنا تنهضروا على الناس اللي هما مظلومين، اما هي راه التاريخ ديالها اسود. وناديه دارت غلط اللي هو واحد بدون قصد وفي حاله غضب. اما البدوية والعائلة ديالها راكم عارفين التاريخ ديالهم اسود في المواقع التواصل الاجتماعي، وراكم كتشوفوا غير الفيديوهات ديالها وديال بناتها وديال نسابها هما اللي منشورين في التيك توك والانستغرام وزيد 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 الى اخره. يعني تاريخ اسود عندهم، عائلة لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. يعني خاص هاد العائلة يدار لها الحد، وكتبوا على الله هاد العائلة خاصها يدار لها الحد، يعني خاصها تنتهي من هاد المواقع هادي. صافي، الله يجعل البركة. كليتو، شربتو، درتو الديور، درتو الطوموبيلات، فرعنتو في اليوتيوب، شو ما عرفتوش كيفاش تستغلوا هاد المواقع، ما عرفتوش كيفاش تستغلوها، ما عرفتوش كيفاش تخدموا. صافي، بلا ما يطلع شي واحد يبقى علينا حنا المرأة القروية، مرأة قروية وجاهلة وما عارفاش، خاصنا نراعيو ليها، وخاص اسيدي ما عندنا ما نديرو بها، ما نراعيو ليها ما تراعي لينا. تمشي تكمش، تمشي تطيب لوليداتها وتقابل وليداتها. داكشي علاش دخلت المواقع حقات وصافي، السلام عليكم. دارت الديور، دارت الطوموبيل، دارت المشروع، دارت صافي، الله يعاون بسلامه، تصوفات. خلي الناس اخرين يخدموا، خلي الناس يقدموا محتوى زوين. التفاهة راه مسيطرة على المواقع التواصل الاجتماعي، ما خلات الناس اللي هما مزيانين يبانوا. واش كاين هادشي الاخوان اللي كنقول ولا ما كاينش؟ المهم اخواني اخوات، الموضوع اللي جيت نقول هو ان ما تيقوش، راه القنوات راه الاغلبية راه غير الزفيط، عاجل، اعتقال، استدعاء، تخربيق، كيتاجروا بهاد القضايا هادو، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شكرا لكم والسلام عليكم.